سيدي مرة ثانية. سيدنا. سلموا يا أخوان. سيدنا. وعلى أساسها في بداية بإذن الله. سيناكي. ناوي سياق. شاكر خوش الإسلام. أنا كنت ما يحكي هسه فيه بإذن الله تعالى. إذا بدأ في الأرض هسه إذا كان بإذن الله ولا سكن زلمة كمان ولا تسمع. أنا شايف القرآن بيجي شوف يا ناس ارجعوا إلى كتاب الله والسنة. هسه بدي ما يحكي هسه إن شاء الله. شو اسمه؟ ناوي سياق حكي شندري اسمعي ما وصل. هل زرنا توي كميشة في القرآن؟ يقول أنا ما يحكي بكي. هسه بإذن الله بس رقية شريعة القرآن الكريم تسمع. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا هيدا ابن كرامة جمالي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الخشى لا أولياء يلا خوش كده خو بكو دي اول كابيس بماني انت زور بره ذكرت زور ذكر انا دكتور تابع كده سلام استاذ شاك دكتور تا خوش بي انا سدينا ما بيه ابد لا وجيا شو اسمه صوتي سيك شاكر لسه باذن اخوان سنه ما مسألة مسؤوليه ان شاء الله انا شاكر انا هم سينما بس انا كوبي في عمر شاكر سيدي انا مسؤول عن مختصيك بس عارف كده وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين تجد بس تفهم جمالي لا إله إلا الله محمد رسول الله أكبر ما سكاب أرجي لك إلى جزء بعد لا تسكت ما بس هذا الأشياء أصبح سكون على الجنوب بس ما صار بس لا بين سكون صلاة تشريف دين ليش؟ لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله كما أخبرك بالخوف يا رجل الإنسان يقول أوزنا زي قرآن دما توري كيف ما لا تصور لا تشيل لا تشيل خوش إنسان دمنا توري كيف أو زي قرآن ولا سما سما ساي خديتي حتى ما زيش نعمل كذا هذه وش في سباق يصير يفعل يسمع كلمة كل ما يستقبل ما تقول لا يجعله الله محمد كا لا تجعله لا بيبان تخشي لكن شو بدي لا بيبان ما تخشي تسمع ولا سالم لا حتى ما زيش كذا هذا وقت أخرج ما يحكي اليوم 31 7 2016 هسه باذن الله تعالى طيب انا ما اعرف الشفاء باذن الله تعالى الكل الناس يرجع الى كتاب الله وسنه النبي صلى الله عليه وسلم هسه نتكلم ويا اخويا باللغه الكرديه المباركه ما يعيش ابد نهائي هذا بنتنا هسه شو اسمه استاذ؟ او بس حافظ بوي ولا ولا يحيى سناك ابد السلام عليكم سيدنا نبي تفسير نبي سيدنا نبي قتي كذا حتى متقاوم الدين مدي او ابد اخذنا معي اذا اخذتني يقول ابد ما يعيش هسه يتمشى نبي تفسير كاكيكيري السلام عليكم عبد صوتنا نستفيق عليكم شكرا عبد صوتني ايه خبركم شوف معي شخصية بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سيدات والأولاد عبد نستفيق لك شو اسمه نابتك يا كاكيكيري عبد وصافرين وننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا كساد بإذن الله تعالى افتح فمك وهذا اسم دوري خد بالكوا افتح فمك بإذن الله تعالى احكي بإذن الله تعالى احكي بإذن الله تعالى يا الله يا الله يا الله خش كلمة يخوبكو يخوبكو يا الله يا ربي سيدا بقرا أو دعاءك قبلي ورنا بدي باسم رب العالمين أنا أولياء ليقرا أولياء يلا خش كلمة يخوبكو دي استنى يا الله يا الله يا الله دي خش كلمة يبرزك دي يخوب الإسلام يا الله دي زوبا دي خش كلمة نكدي شيء إن شاء الله دي يا الله
ايش ما جعلك كبير وتشيبيو بس صبر هذه ياخذ بكل لساني بسم الله الرحمن يا الله يا الله يا الله ياخذ منك بسم الله الرحمن الرحيم قل اوحي الي انه سمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا يهدي الى الرشد فامنا به ولن نشرك بربنا احدا وانه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبه ولا ولدا مش من لك قريب لك قبلك دعاء مهم يا الله يا الله. نادي شو نادي اشتغل معي اللهم صل على محمد دين قبلك بس بآيات القرآن يجيب التعفينك دين قبلك بيجي يا الله يلا بس راجل صوتك كمل اللهم صل على سيدنا محمد دين قبلك بسم الله نتيجة لك قريب خذ اشرب وتقول يلا ما اسكي لك يلا خرجوا يلا ما اسكي بس نستغفر الله من رب العالمين استغفر الله ابوك من ابوك هم قواوي شوف هذا رب العالمين شفاء لك قريب خش انسان سيد كان امر زي القران يقول له ليه تعال سامشاكين اللهم صل على محمد ليه باخر ايماني قريب اخذ امر زي القران هاك شيء من لا قريب خذ قبل لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله ليه تخوشها ابدا اخاف انا ما ابوش ناقي تشهد اللي يكتب منك كاجي ولا برد بلا ولا كاجي خوش يستان اوش كاجي با ايماني بخودي ولا اشهد راسك ما مسجل شيء والله ده هل لك تاسبيل ماني بس ما مسا او تيجي تكشي لك نور روجك زماني كبيرة. بقول لك كبير نايكا هذه السلام عليكم أبد أنا بس سينا دكتور أسامة الرئيس هذا لا دكتور السري مو دكتور السري فاضي. زباشا بقول دكتور شاكر ناوتشا أبا صوتيا أختي اليوم 15/3/2017 أختي دكتورة بالمستشفى معي في هسه إن شاء الله دكتور نايكا دكتور عزيز أبا صوتيا هسه شغل الإنجليزي سمعنا في باشا خوالي جان شمزان اختي دكتوره بالمستشفى ما اذا صار 9 ايام ودوها فيهم طبيبه بالمستشفى هسه ان شاء الله تبدا اليوم 15/3/2017 شمزان اهلا زي ما قايل هسه دكتوره صوت نيابه لا امتي غزل استاذ ان شاء الله يا رب اخواني ما نسلوك لك في نهايه بدك شايف يا اخواني ما نسلوك لك لو شهدتك اخواني شوي الله اكبر سبحان ربنا على وبحمده سبحان ربنا على وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة ورسول الوجه الذي خلق وتقدر ونصر بحوله وقوته وتبارك الله أحسن الخالقين الله أكبر. دكتور جميل ما قلت هذا استاذ قلت نجي دكتور خان بعد تيرا دام دكتور جاب سنة القرآن سنة قبلها بخوشي دكتور خستخاني دكتور شيخ هم في عيادات وثلاثة دكتور خان زول تمشي القرآن سنة قبلها تمشاكل بسم الله ناو تيا خبري شو ده هيك عيب الدنيا زل لا شدني عيب الدنيا هيك عيب الدنيا بس زمان جيلا فعسيس لخستخاني خود عند ما قاري الدنيا ايش عيب مش قدر نيت نازاني ابد يستغيث دكتور خان يا ربي خذ هذا الدكتور عزيز استاكد سوي بانجليزي سيكون قربان اخويا شنو ذا اخويا انا ثاني تبغى اخويا مسلم اخويا دكتور جيتاني بعد من شيخ ملاك بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما مالك يجي أعوذ بالله من الشيطان عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا بسم الله لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانا دكتورة خالد لك الشام يمري يا الله الله أكبر الله أكبر دكتور جان ما قلت داش يقير خوشيان قربان دكتور جان السلام عليكم قرباني بمبسساني ناوتيا عزيز البنجليزي خسبك برينو خوش إذا داك خوشيان يلا بهم صلاة إلى سفي غمي صادق صلي على سيدنا دكتور جان بس يا داجا ما قربان باك شو تصويرك على خوشيان أول خلفي سليماني كان زور بريز بدنا خوشا دكتور جان خوشا دكتور جان البنجليزي خسبك خذ صورة خوشا أم خلفي خسبك آيات طبينا بي طبيكي قوري عن بسكيا
Thank you very much. You know very good? Yeah. Yeah, thank you very much. I can't speak. Yeah. I was speechless Yes. for 9 days. Thank you very much. Bu hamu jihad sarkar suyeti bu hamu jihad bala deveto. Tok sheki Slimani. Bu man şala sarna kalay sab nere charta kira hadu lama khidmat kay. Thank you very much. I'm student of medical. I'm student. Yeah, of thank you very much. medical, Yeah. Bas zank to de bas doktor Khan. Now I'm fine. I couldn't speak for 9 days, but now I can speak. دكتور يقول أنا كنت ما أتكلم الآن الحين أتكلم اليوم 17 على 15/3/2017 now very very good الإسلام زور زور باشم yes بس صوته زي بس Quran. yes القرآن شفاء Islam, yeah. oh ده الإسلام قرآن شفاء بلا I believe it. thank you very much I'm Muslim. ده مسلمان And Quran is it's a religion for all humanity, not just for Islam. الله أكبر وش الإسلام سباسي دكتور خاين لكن كبنجيزي بهم جاي مساكين القرآن شفاء ما أسمع بس ما قليل يا الله 1 2 قل الله هذه صلي على النبي صلى على محمد ليش كان جاي ماما عملت تقول ما يسمع ما اسمها عشان يسمع ان شاء الله او يسوي هالشيء ما زالوا زوجة كانوا رجالية بس ان شاء الله يقول لي وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. القرآن يعجز يختار الله سنة الأنبياء والعالم. حسب الإمكانية تقول أبغى يسمع أخلاص وأكبر شخص بإذن الله. جاء البلد يا الله يا الله إلا شاف يا الله يا أيها الناس قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. أو بتبي هالشيء وزعل وجب تذكر لنا ليس بيزي إخوان سنة شوف هسه تبي بإذن الله تعالى ارجعوا يا العالم إلى القرآن وهذا القرآن معجزاني ماشي عاد خوش إنسان شفاء بس شوية من الزيمة خلقت شان ورينا قربان ورينا هسه بنتنا لما داري كرنا الأستاذ شاكر يجيبكم معجزة القرآن أنا معجزة مني القرآن معجزة لازم الشيخ علي عنده كرامات أنا ما عندي كرامات الكرامات القرآن هو معجزة القرآن هو الدستور لكل العالم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وإذا مرضت فهو يشفين. وإذا مرضت فهو يشفين. وإذا مرضت فهو يشفين. يا رب أنت الشافي أنت العظيم أنت الجبار أنت المتكبر أنت السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا رب إيش بنتنا شو اسمها؟ السليم يا طيب إن شاء الله ينزل لي بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله اسمع لنا الله أكبر علي صوتك قل يا الله 1 2 3 ماما ماما يلا جماعة كلنا خلينا نصلي على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. قل 1 2 شو اسمك؟ الله اكبر. خرج معزي القران فيروز وصلى الله على سيدنا ما مضبوط راسه الله اكبر الله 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 الله. ارجعوا يا العالم الى القران والسنه وصلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمه الله. قل الله 1 2 السلام عليكم ورحمه الله. اول مره ما يحكي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. يا رب إخوان الثانية يا ناس يكون شرع الله ما يشركنا من تقول ما يأتي يا الله أنت الشافي وأنا السبب. قل الله هل يصلي على النبي اللهم صل على محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. قل الله أول مرة يسمع اي والله والسلام لأنك جاي زي ما كان جاي صراحه جديد يومها ورثه بارك الله فرحان ما محمد كان ما يحكي ابد والله اول مره الله اكبر اللهم صل على سيدنا كتاب الله اللهم صل وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.